كنحتفل بها على اساس ان الزوجه ديالي اجنبيه، ماشي نحتفل بها على براتيكي ولا ما كاينش لي براتيك، ما كاينش لا ديانه لا والو، نحتفل بها كحفل. مي او نيفو دو ريليجيون كنحتفل بالاعياد الاسلاميه، وهي اوسي كتحتفل معايا بالاعياد الاسلاميه. وتحتفلوا علاش ما احتفلوش؟ تحتفلوا بالميلادي وبالهجري وبالامازيغي، ثلاثة بهم تحتفل بهم انايا. ما كنحتفلش به، لا. السبب اخويا حنا عندنا عيد داك راس العام ديالنا راه كنحتفلوا به، الهجري هو ديالنا. لا ما تنحتفلش بهذه السنة ديالنا، ماشي سنة، تنحتفل بالسنة الهجرية. السنة ما ماشي ديالنا ما تنحتفلش بها، ما تعتبرش انا واش كاينه ولا ماشي كاينه. اه كنحتفلوا كنحتفلوا مع الدار في السنه الميلاديه، كنجمعوا تنديروا حليوه عصير الى اخره، احتفالا بدخول السنه الجديده. كتعجبني، كنبغي نحتفل بحالي بحال ناس العالم، كنطلب السلام للعالم كامل.